هو انا شنو درت قبل؟ انا فاش جات امي هي وبا يعزيو، عاودت لامي شنو كاين، قلت لها امي ها شنو ها شنو ها شنو ها شنو، قلت لها راه والله زعما ما شفرتو لها ما والو، راه هي اللي عطاتو لي بخاطرها. قالت لي بنيتي ما هي عطاتو لك صافي راه حلال عليك، راه عطاتو لك بخاطرها، هي راه ما كانت زعما لا خارجه على عقلها لا كانت زعما كتهتر لا والو، مرا كانت ثابتة وبعقلها وماتت على جد عقلها. عطيتو لامي، داتو امي معاها للعروبيه، تما جاب لي واحد الاخبار، قلبوا هما في بيت امهم، قلت لهم ها هو بيتي، قلبوه، قلبوا البيت، هودوا الحوايج، ناضوا الغوات مع خوهم، ناض خوهم جرى عليهم، قال لهم صافي امي اللي كانت جا معنا سيروا الله يهنيكم، ملي تعرفوا تهضروا وتعلموا كيفاش تهضروا ديك الساعة يجيو. بقيت انا عايشه مع راجلي، عايشين بخير وعلى خير. ربي في داك العامين الاولى ما رزقناش الدراري، ولكن دازت من مورا واحد العام وربي سهل عليا وحملت، ولدت اول وليد ليا. داك الذهب غتسولوني عليه، داك الذهب داتو امي، بقى عندها واحد 5 شهور ولا هكاك. جات واحد عمتي من فرنسا وراتو لها امي، قالت لها هذا حقا راه ديال واحد الجاره ديالنا، راها ورثاتو على امها، واحد المراة هي مجوجه غير حدانا هنايا، ورثاتو على امها، وراجلها راه واحد السكايري منه، خافتو لا يمشي يهزو لها ويمشي يبيعو ويخسرو غير على الشرا وداكشي. جابتو خلاتو مسكينه عندي، وراه باغا تبيعو، وراه ديال امها، حيت اصلا الذهب كيبان قديم، الذهب قديم، داك الذهب القديم اللي لونه مغلوق، وراه مسكينه ديال امها، وراه بغات تبيعو، وراه ما عندها زعما لا ريسبوات لا والو، راه غير حيت قديم. عمتي عجبها داك الذهب، قالت لها انا ناخدو، اريه لي انا غناخدو. شراتو عمتي، عطات لامي الفلوس، شراتو صافي، نبينا عليه السلام. قلت انا لامي اش غديري بداك الفلوس؟ غتشري بهم واحد 2 بقرات، وشري شي نعجات، وشري شوية دجاج والقنيه وداكشي، وربيهم، وداكشي اللي غادي تبيعيه وهذا نقسموه انا وياك. قالت لي امي بسم الله. شرات امي داك البقيرات، شرات واحد النعيجات وداكشي، وبعدا هادشي بخبار با، قالتها لبا وبا وافق وقال لها بسم الله. شرات داكشي، بدات امي كتقابل دوك الخريفات، دوك النعجات، ولدوا داك النعجات في العام الاول، ولدوا العام الثاني، دوك البقرات عاوتاني حتى هما ولدوا. كتحلبهم، كتبيع الحليب، كتبيع البيض، كتبيع الخرفه ملي كيكبروا مسكينه، وكتعطيني وكتعطي، كتقسم معايا بالنص، كتدي هي النص وكتعطيني انا النص. والحمد لله ربي فتحها علينا من ابوابه، داك الفليسات ربي جعل فيهم البركة. شريت بهم دهيه، جمعت واحد البركة. دازت واحد المدة خواتات راجلي قال لك بغاو حقهم نضرمهم، عطيته، قلت له هذا راه سلفها لي با، عطيته، قلت له هاك رد على خواتاتك في الدار، رد عليهم. درت انا دهيه وكان جمعت تحت مني فليسات، اللهم لك الحمد. دابا الحمد لله عندي 3 ديال الوليدات، ورحلنا من ديك المدينة، جينا لهاد المدينة هادي اللي انا حاليا فيها بلا ما نحتاج نقول سميتها. راجلي ربي سهل عليه وحل محل واحد اخر، وربي فتح علينا من جميع الابواب. انا كنقول ربي فتح علينا في جرة ديك الدعاوي ديال ديك المراة مسكينه اللي درت فيها داك الخير، وانا مسامحة لها في الدنيا وفي الاخرة، الله يسامح علينا كاملين. وداك الذهب انا راه عطاتو لي بخاطرها، انا ما شفرتو لها ما والو، واخا كذبت على بناتها وعلى راجلي، وزعما كنقول ما عليا اثم. وهذه هي حكايتي، والله يفاجئها على كل واحد، والله يهدي كل عجوزه على عروستها، والله يهدي العرايسات، والله يهدينا اجمعين.